هذه الجزيرة قبل أشهر قليلة لم يكن يعرفها إلا سكانها وبعض العارفين بجغرافيا أوكرانيا وروسيا والبحر الأسود. أما اليوم بات اسمها على كثير من الألسن، فهي جزيرة الثعبان التي باتت رمزاً في أوكرانيا منذ اليوم الأول للغزو الروسي للبلاد. رست بارجة روسية ضخمة عالية التسليح على شواطئ الجزيرة. هذه السفينة التي ستصبح فيما بعد رأساً على علم البحار، لأنها سفينة موسكوفا الروسية التي ستبتلعها مياه جزيرة الثعبان فيما بعد. لكن قبل كل ذلك حث جنود موسكوفا عبر أجهزة اللاسلكي حرس الحدود الأوكرانيين في جزيرة الثعبان الصغيرة على الاستسلام، فكان جوابهم عبر أجهزة اللاسلكي: اذهبوا أنتم وسفينتكم إلى الجحيم. وحقق هذا التسجيل انتشاراً كبيراً حول العالم، وشكل عنواناً للمقاومة الأوكرانية، كما ظهر على اللافتات أثناء مظاهرات الدعم في الخارج، وبات الآن موجوداً حتى على الطوابع. وبعد هذا التسجيل قصفت سفينة موسكوفا الجزيرة وسيطر الروس عليها، وتم أسر الجنود الأوكرانيين قبل الإفراج عنهم لاحقاً في عملية تبادل أسرى مع موسكو. فما قيمة هذه الجزيرة؟ ولماذا يصر الروس على السيطرة عليها رغم الضربات الكبيرة التي يتلقاها الجيش الروسي على ظهر هذه الجزيرة التي باتت بحسب المصادر مقبرة لجنود وطائرات وسفن بوتين؟ معركة الثعبان. كانت الساعة 6 من مساء 24 من فبراير عندما وجهت قوات روسيا التحذيرات لجنود أوكرانيا للاستسلام في جزيرة الثعبان الواقعة في المياه الإقليمية الأوكرانية في البحر الأسود. إلا أن حرس الحدود الأوكراني رفض الاستسلام بتسجيل صوتي شهير قبل أن تتعرض الجزيرة لهجوم مدفعي وصاروخي من السفن الروسية، وعلى رأسها الطراد موسكوفا وزورق الدورية فاسيلي بيكوف. وما هي إلا ساعة من بدء الهجوم حتى انقطع الاتصال بين حرس الحدود على الجزيرة الأوكرانية والقيادة في أوكرانيا. وبحسب تقارير أوكرانية ظهرت بداية فإن 13 من حرس الحدود رفضوا الاستسلام، وقد قتلوا بعد اشتباكات مع القوات الروسية التي استولت على الجزيرة بعد قصف بحري وجوي دمر جميع البنى التحتية. إلا أن الحكومة الروسية عادت لتكذب التقارير الأوكرانية بالحديث عن واقع أنها أغرقت 6 قوارب أوكرانية واستولت على سفن وقوارب أخرى، إضافة إلى أسر 82 جندياً أوكرانياً واحتجازهم في سيفاستوبول. وبعد مرور 4 أيام عادت أوكرانيا لتؤكد أن جميع حرس الحدود في الجزيرة على قيد الحياة، واحتجزتهم البحرية الروسية قبل أن يتم إطلاق سراحهم فيما بعد ضمن عملية تبادل أسرى بين روسيا وأوكرانيا. لدغة جزيرة. يبدو أنه بات لكل جزيرة من اسمها نصيب، فجزيرة الثعبان التي سيطر عليها الروس منذ الأيام الأولى للحرب بسبب موقعها الاستراتيجي وقدرتها على تأمين سيطرة الروس للبحر الأسود، باتت هي الجزيرة ذاتها التي لا تنفك تلدغ بوتين وجيشه، لكن بأنياب الجيش الأوكراني، حيث لم يتوقف الجيش الأوكراني عن استهداف المراكز الروسية في الجزيرة، ما يشل جهود روسيا حتى اللحظة في السيطرة على البحر الأسود. إذ شهدت السواحل قبالة الجزيرة أكبر ضربة لروسيا خلال الحرب بإغراق السفينة الروسية العملاقة موسكوفا. وبعدها بأيام تم الإعلان عن إغراق طراد روسي آخر بضربة صاروخية مباشرة. كما شهدت الجزيرة قصف وتدمير بطارية مدفعية روسية، تلاها استهداف وتحطيم مروحية روسية كانت تحط لإجلاء عسكريين روس مصابين. وقد تم توثيق كل الضربات للسفن والطائرات بفيديوهات بثتها أوكرانيا، ما جعل الجزيرة ذات الأهمية الاستراتيجية ذات رمزية وطنية وعسكرية كبيرة أيضاً لدى الأوكرانيين. استراتيجية الخطر. يبدو أن النظرة العسكرية لجزيرة الثعبان باتت بأن الاستيلاء عليها يعني تطبيق استراتيجية الخطر،
إذ أن الجزيرة التي تبلغ مساحتها هكتارات قليلة هي في الحقيقة منصة إطلاق خطيرة على كل من كان حولها، ومنطقة استراتيجية مهمة كونها تقع على مسافة نحو 50 كيلومترا من مصب نهر الدانوب، أحد الأنهار الرئيسية في أوروبا والطريق التجاري المهم، وعلى مسافة حوالي 100 كيلومتر من أوديسا، ما يجعل الجزيرة موقعاً استراتيجياً لضرب كل الساحل الأوكراني. كذلك تقع جزيرة الثعبان على مسافة أقل من 200 كيلومتر من ميناء كونستانتا الروماني الرئيس، و300 كيلومتر من القاعدة الروسية الرئيسية في شبه جزيرة القرم في سيفاستوبول. وفي أوقات السلم توفر الجزيرة نطاقاً بحرياً واسعاً، وتتمتع بثروات طبيعية على رأسها النفط. وجراء أهميتها الكبيرة كان على رومانيا وأوكرانيا تسوية نزاعهما حول جزيرة الثعبان أمام القضاء، حيث كانت كل دولة تهدف للسيطرة على الموارد الضخمة للجزيرة. وفي عام 2009 أصدرت محكمة العدل الدولية حكمها وقررت أن الجزيرة أوكرانية. ورغم الموقع الاستراتيجي المهم لجزيرة الثعبان في البحر الأسود، لكنها تسمح بتشكيل تهديدات خطيرة ومكشوفة في الوقت نفسه، حيث يقول خبراء عسكريون إن جزيرة الثعبان نقطة استراتيجية أساسية يجب رصدها، كونها تمنع الوصول الجوي والبحري إلى كل الشريط الساحلي الأوكراني، وتشكل تهديداً على مصب نهر الدانوب. كما يستخدمها الروس منصة لنصب معدات دفاعية مضادة للطائرات، ومعدات دفاع مضادة للسفن، وأنظمة صواريخ متوسطة المدى، إضافة إلى القوة النارية لسفن أسطول البحر الأسود، وهي نقطة دعم تسمح للجيش الروسي بأن يكون أكثر ثقة في محاولات الاقتراب من السواحل الأوكرانية. إلا أن هذا كله يجعل الجزيرة معرضة للخطر وهدفاً لهجمات ستأتيها من كل حدب وصوب، خاصة وأنه بالعرف العسكري من الصعب حماية مثل هذه الجزيرة الصغيرة، ما سيجعل الروس يستمرون بتكبد الخسائر بالعتاد والجنود، طالما أنهم يسيطرون على جزيرة الثعبان التي لدغت الروس من الجحر مرات ومرات.